حسام صباح هلا. الخير، ما شاء الله تبارك الله. من وين؟ صباح النور، من مصر. سهلا. أم الدنيا، أم الدنيا، أم الدنيا. عليكم السلام. هلا، أنت من وين؟ أنا من اليمن. تلعبي؟ والنعم فيك. يلا بس مش ألعاب صلخ. كيف؟ مش ألعاب صلخ. طيب كيف يعني؟ أحكام يعني. إيه، الله يستر علينا جماعة. شدوا، شوف الخمسة. حسام. حبيت بتسموها ايه؟ الله يسعدك. أجيب لك واحدة زيها؟ ايوه. والله أنت وين بمصر؟ علمتني الأول لفتها. على فكرة معانا محلات. أنت وين في مصر عايشة؟ في القاهرة. أيوة في أنا إن شاء الله بعد يومين بكون في القاهرة بإذن الله. حلو. الله يسعدك. شباب أنا توي فاتح live، شباب شيروا كبسوا. جماعة. شباب الخبرة موجودين، نضغط رقم. كم عندك في ال live؟ 87. غمضي. بس ليه أغمض؟ غمضي، لا تفتحي عيونك، احلفي ما انت مفتحة. والله مغمضة. يلي يحكي بظهر ياي. ياي. طيب ها افتح. لا استني، عدل عند 10. 1 2 2.5، تعال بص، 3 3.5، ما تجيش تبص، 4 5 6 7. انت كم الرقم اللي تحتاجي يكون عندك في ال live؟ افتح عيني ولا ما افتح؟ لا استني لما انا اسالك. يعني ايوه. بالله غمضي. ايوه. تخيلي وانا اجيب لك نفس اللي على راسي. يا ولد عايز افتح عيني والله، كفايه. افتح عيني؟ لا شوي. تخيليني وانا موجود يعني. لا الدبل يا جماعه. يعني انت بتشوفي صح؟ انت بتشوفي. والله العظيم ما شايفه، والله ما شايفه. طيب وش عرفش ان في double؟ عشان انا بقول لهم اصلا، لانه كان فاضل دقيقه. طيب يلا فتحي عيونك. Oh shit. لا ما تهزرش. ازاي ده؟ ازاي رملك يا حبيبي، ازاي انا مش حوصف ايه ان احنا. شوفي على فكرة احنا اليوم عندنا حملة اسعد الناس اللي حواليك. ازاي ده؟ احنا كم عندك؟ كم صاروا عندك؟ 368. تستاهل. ازاي؟ انت اصلك مغربيه ولا؟ لا مصريه، بس انا نفسي افهم ايه اللي بيحصل. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ازاي؟ اسمعي انا بجي ان شاء الله بجيب لك ذا. شوفي على فكره هذا مطرز بالذهب الاحمر الزبغدجي. يا حبايبي عرفتي؟ الله cute. تمام. ايه لمسه يد اهم حاجه عندي يا جماعه. Thank you. الله ما راح تفوزي. الله شباب. ايه ايه ده؟ طب حصل ازاي ده؟ ما تفوزي. ارحب يا ايمن. يا قلبي يا هيثم، يا حياتي يا هيثم. ازاي اوصف لك يا حياتي يا قلبي يا قلبي يا هيثم يا قلبي. خيرك سابق والله. انا والله اسمعي، لما اجي على مصر بجيب لك ذا. شوفي هذا من جدي الله يرحمه، مطرز بالذهب اليمني الاحمر والعقيق اليمني. عرفتي؟ هذا استنى لحد ما اخده. انا ان شاء الله بجي، انا بجي. اسمعي، وان شاء الله شوفي هذا هديه من جد يعني هذا شوفي مش عشان سعره مثلا 3000 دولار عادي في دراسش. تسلم. انت عاجبك ذا اجيبه لك؟ حبيتها. خلاص انا بجيبها لك. انت وين تلقاها؟ انا ان شاء الله يمكن بعد بكره بكون في القاهرة باذن الله. تنور القاهرة وتنور مصر كلها. الله يسعدك. جهز الغداء على العزومة. طبعا عيوني. تسلم يا حياتي، تسلم عيونك، الله يسعدك يا You're الله يعافيك. welcome. Thank you so much. ايوه الان احكام. شوفي كم. صحيح okay، بتحب تاكل ايه من الاكل المصري؟ والله مش عارف، بس عزميني، انا مش عارف. ماشي. يا حسام تكذب عليك وتقول انها بتعزمك، خليها تحلف. لا لا ما تكذب، احلفي احلفي عشان يصدقوا. لا لا لا، عيب عيب. احلفي احلفي، قولي والله بعد بكره معزوم عشان يصدقوا. بغلات ابويا، بغلات ابويا. ايوه. يكون العزومة حاضرة اول ما تنزل. متى بعد بكره ان شاء الله لما اجي؟ اليوم اللي تيجي فيه تقول لي انا فاضي هيكون العزومة عندك. يا شفتوا البنت حلفت، تستهبلوا انتوا تستهبلوا، حلفت. ها ما تكذب ما تكذب. خلاص بعد بكره، وانا عيب بعد بكره. انا كنت ناوي يعني اجي بعد اسبوع، بس بعد بكره جاي على مصر. تنور مصر والدنيا. ام الدنيا انتوا. اسمع الحكم الاول. كم. مين اللي جنبك؟ اخواتي. هيثم انا افدالك يا حبيبي، والله ما قصرت اقسم بالله. محمد كل العيال كلهم اليوم ما قصروا معي، والله والله ما قصروا معي، ما قصروا رب محمد. هلا والله اني كفو يا حسام. خليها تعيد اليمين عشان توثق امام، عشان شوفوا بعد بكره راح اصور لكم من عندها وافتح live ونروح نتغدى في مطعم، نتغدى في مطعم اسمه، نتغدى في مطعم يمني ولا في البيت؟ شوف انت عايز تاكل اكل مصري ولا يمني؟ وش الاكل المصري؟ لا من الاكل المصري كتير قوي، حمام ومحشي ايوه ومكرونه بشاميل وملوخيه وحاجات كتير قوي، جلاش خلاص تم، اكل مصري خلاص، وفراخ بالدجاج ودجاج بالارانب. ايوه بالدجاج. ها مش عرفني انا يعني، مش عارف تستهبلي. هو ما هو في مصر اصلا. انت بيقول ان انت في مصر اصلا. صح؟ يعني انت مش جاي بعد بكره، انت هتكون فاضي بعد بكره. خلاص يا شباب، بعد بكره البنت حلفت انها بتعزمني. يلا بعد والله بعد بكره. طيب اسمعي. ها bye. ها bye، انت قلتي bye؟ لا لا سمعت كلمة bye بدون حكم، سمعت كلمة bye أنا. والله ما قلت حاجة أقسم. أنا ما قلتلكش. طيب بجيب لها حكم خفيف. يلا اسمي، ارسمي علم اليمن هنا يلا. طب عندك ألوان يا سارة؟ وين سارة تطلع على لا على ال live؟ ارسم بالحبر صح؟ سارة تطلع على ال live؟ سارة سارة بتطلع ال live. وين خلينا نشوفها. ازاي سارة اوصف لك تعزمك فسيخ. وش الفسيخ؟ خلي سارة تغني، صوتها حلو والله، صدق سارة صوتها حلو. شت. طب انا هرسم على فكرة بعد بكرة عيد ميلادي. بعد بكرة عيد ميلادك؟ بنات يلا. ايوه بعد بكره. تخيلوا ما عندي احد، انا هنا ساكن وحدي يعني، جالس وحدي، ما لا. فهمتوا؟ ما عندي احد يعني، ما عندي اهل هنا، ما عندي احد يحتفل فيني. قولوا له استنى ثواني دقيقة حسام. كان لا اي واحدة. يلا تعالي ساروني. غنوا لحبيبي وقدموا له التهاني. اوف الصوت الجميل. عيد ميلاد عساها 100 الله. افرح حبيبي واطلب أغلى الأماني. يا حياتي. الليلة يا عمري تناديك الأحلام. الله. Happy birthday يا حسام. الله، وكل سنة وعقبالكم. مرحبا يا الفتى، ما شاء الله تبارك الله، صوتها عندها حساب هي؟ اه. والله. يا سارة خشي، طيب اعملي follow. خلي اسمع، انا بسوي لك follow وخليها تجي وبرد لها الاضافه. استنى، تعالي يا سارة. لا صوتهم حلو على فكره، ما شاء الله تبارك الله. اجيبها يا جماعة، thank you guys. يا جماعه، غير افصلي يا جماعه. طيب ماشي. يا جماعه حد يجيب الولاعه يا جماعه، انا مش لاقي تليفوني. ميكي، ميكي حب كبير يا ميكي، والله حب كبير. قلنا. فزعتك حق الاسود حق المره الاولى والله على راسي والله. طيب اسمعوا، بعد ميكي حب كبير، الله يسعدك يا حبيبي. بعد بكره ان شاء الله. ايوه طيب، الحكم انفذه ازاي؟ علم اليمن عادي. بس معايا، هاتي، طب هاتي حمرا والكحل الاسود. لا خلاص، معزوم انا بعد بكره. اي خلاص اسمعي، معزوم، عيب الحركات اللي مش حلوه. لا، اي حركات؟ احنا قد كلامنا. لا والله، شوف قدامك بعد بكره وانت تعرف. خلاص تمام. تتاكد من اهل مصر عاملين. حسام سوي لها اضافه وترد لك الاضافه. يلا بس انا سويت الاضافه الان، دقيقه اسوي لها اضافه. انا سويت لك اضافه. طيب Okay، وانا عملت لك. حلو. دقيقة. اي والله. Okay. يا حياتي ابن الاكابر. شوف والله انا بعمل حاجات غريبه في وشي. حاجات الاسود تحته، اخر شيء الاسود. لا ايوه، والابيض فوق. لا كفو كفو يا ساره. نعم. ساره. ها. ممكن اغنيه بدل ما انت فاضيه؟ حاضر. يا حبي لكم يا 1 مليون تكبيس، الله يسعدكم. تخيلي لسه فاتح هذه ثاني جوله معاكي وصلت مليون تكبيسه على الصدام. ما شاء الله ما شاء الله. على الصدام، ودك تفوزي علي. وين ساره؟ خلينا نشوف ساره. يا ساره تعالي. ساره تعالي، لا تدلعي علينا، احنا ما نحب البنات المدل. الله. شوفوا حط foundation. البيت اتوقع البيت الوحيد اللي ساكنين فيه اللي مش محتاجين عسل، مش محتاجين سكر، مش محتاجين ورد، مش محتاجين طبيعه. ما شاء الله تبارك الله. انتوا خوات؟ انا بنت عمتهم. ما شاء الله، يعني من نفس النحله يا سام، من نفس العائله. الله، شوف العلم والله الله يسعدك. ايوه. لا كيف؟ كذا تمام؟ لا حلو حلو. انا والله ماشي، يعني ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. وش رايكم نقدم الغداء بكره يكون بدل ما نستنى بعد بكره؟ ماشي، بكره الساعه كم؟ اي وقت، حتى لو الان اروح استنى من الان في المطعم عادي، ما عندي مشكله. انت فين في القاهره؟ انا كنت في كومباوند دجله، وبعدين ما فيش ناس هناك، نقلت حدائق الاهرام. لا والله عندي. ها؟ عندي. كذابه والله العظيم. اي بوابه؟ البوابه الاولى. والله في الاولى انا. زين. في 5000. يا ويلي 5000 عند بيتنا الثاني جامد. كذابه والله العظيم. انتوا هنا في 5000؟ ايوه، شوف عندي بيت في 5000 وفي بيت في زين. انا عاوز معاه يا جدعان. قلت لك هعزمك. خلاص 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 خلاص. ساكنه جنبكم. ايوه خلاص، بكره حروح لها بالتكاتيكو. تكاتيكو. ما فيش تكاتك. ايوه انا عارف، الان في توصيله شال. والله كانت تكاتك حلوه. ده حقيقي. والله كانت تكاتك يعني مشوار حلو كذا روح. خلص الدنيا بسرعة. خلاص بكره يا حسام ايش رايك يكون؟ احنا متحمسين. لا شباب بعد بكره، شباب اللي موجود عندي واللي عندها، اللي متحمس لل live لما نكون مع بعض يضغط رقم واحد، يضغط رقم واحد. اللي في ال group، شباب ال group حق التليجرام اللي عند اسحاق، الموضوع هذا يتصور بكره بعد بكره باكل انا وياها وبنعزم بعض. هي تعزمني اكل مصري. شوفي هاي شوفي، انتم تعزموني اكل مصري وانا بعزمكم اكل يمني. ماشي. ونشوف اين اللي بيكون احسن، الاكل المصري ولا الاكل اليمني. انا موجودة في الاكلة دي، اعملوا ايوه حسابي. طبعا. كيف؟ اعملوا حسابي. اختي بتقول نعم. مين ساره؟ صار ميمي. يا حياتي يا ميمي، خلاص تم، انت وميمي وسارة واي حد عندكم اخوان، عندكم شيء على العين وعلى الراس. لا شوف انا هاجي هنتفسح. خلاص أي نروح نتفسح ونروح معاكم عربية؟ Yes. انا ما عندي عربية مسكين، تعالوا خذوني. اكيد هاجي اخذك اكيد. يا حياتي يا سندباد. ايوه خلاص. وميمي تطلع ال live ولا ما تطلع ال live؟ كلهم بيطلعوا live. تعال يا ميمي خلينا نشوف ميمي. لا ما شاء الله ما شاء الله، يعني ناس محترمين، وانا اتشرف اني اتعرف يعني على، وانا جاي يا كميم لا يعني بتكون عزومة عائلية، فهمت يعني؟ ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. ايوه ميمي انا جيت اهو. يا حياتي يا ميمي، والله بخير يا ميمي، ما شاء الله تبارك الله والعائلة. يا رب دايما. الله يسعدكم ويوفقكم يا رب ويخليكم. كيف؟ يخليك تسلم. عمالين يقولوا خلاص انا مسافر مصر، كلهم هيجوا على مصر خلاص. ارحب يا شيبوب. ارحب يا خلاص تم والله تم. على فكرة شوف، اللي عندي كلهم متحمسين، فهمتي؟ على فكرة انا انعزمت عند اكثر ناس هنا في مصر، عوائل مصرية يمنيه. يعني لما يكون ناس في مصر مثلا نلعب تحديات ونتقابل مع بعض ونسوي فلوقات ونصور. انا عندي اثنين اصدقاء هنا في مصر، الله يرحمهم الله يرحمهم، الحسني وعصام، ماتوا قبل اسبوع، اكلهم كلب. دول انا ما سايرهم نهائيا، بجي وحدي انا وحدي. لحظة دلوقتي يعني هم ماتوا بجد ولا انت اللي بتقول؟ ماتوا. انا ما عاد عندي اصحاب من اليوم الا انتم. انا انتم اهلي، انتم اهلي. انا فكرت بتهزر افتكرت ان هم ماتوا بجد فعلا، راحوا عند ربنا. لا هم ماتوا، ما هم ميتين. انا ما اعرفهم على فكرة. شوفي، واحد اسمه الحسني واحد اسمه عصام، دول انا ما اعرفهمش نهائيا. هم دول كان مرض، هم كانوا مرض فيني، فتعالجت والحمد لله. الحمد لله الحمد لله والحمد لله ان ربي عافاني واكرمني وتعرفت عليكم انتم. يا حسام بكره احنا اتشرفنا بيك والله. والله وحتى انا تشرفت فيكم يا اجمل جيران في العالم. وانا اقول ليش انه اقول الساعة كم بيكون اللقاء؟ والله ما ادري متى بيكون ظروف. احنا شوفوا بعد بكره بس انه الساعة كم انا ما اقدر احدد. انتم من ايوه احنا غير افصل من القبيلة كلها. انتم الساعة كم مثلا بتصحوا من النوم؟ او انا لا بنصحى من بدري، يعني من الظهر مثلا. لا انا يعني اصحى متاخر في الصدق يعني. انا أيوة براحتك، انت براحتك، احنا بنصحى كده كده عادي يعني في اي وقت. طيب حلو. لانه شوفي انا ابث للساعة 8 9 الصباح وافطر، وبعدين انام للساعة 5 6، يعني اقوم افعل نابات شوي وبعدين اطلع. ممكن ننزل على 7. طيب حلو، على 7 يعني حلو، على 7 حلو حلو. 7 حلو. 7 حلو، نروح عشان نصور وكذا، يعني متحمسين يا حسام.